السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم جميعا. كيف حالكم؟ يا أهلا وسهلا. جاهزين لقصة اليوم؟ بإذن الله قصة اليوم راح تكون مغايرة بطريقة جديدة، بأننا ندمج الصوت مع لغة الإشارة بحيث الجميع يستفيد بإذن الله. قبل نبدأ قصتنا صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. يقولك هذا رجال متزوج وعنده ولد وعليه دين تقريبا حدود 70,000، 75 80 بهذه الحدود. والرجال اللي مسلفه قال لك شهر من الحين أنا عطيتني المبلغ ولا بيني وبينك المحكمة. قال له طيب ولدي وزوجتي وش أسوي فيهم؟ قال ما لي بك شغل، أنت أخرت ما سددت وتحمل. فقال الرجال خير إن شاء الله، سأل الله يفرجها، وتوكل على الله وبدأ يسعى ويتمنى أن الله يرزقه ويسدد دينه. مشت الأيام، قرب الشهر ما يخلص والرجال ما وفر أي شيء من المبلغ. فقبل نهاية الشهر الرجال مع سيارة جيب تويوتا قديمة شوي، أخذ ولده يعني توه في الابتدائي تقريبا، أخذ ولده وطلعوا للبر. قال بكشت، أبى أتنفس، أبى أغير جو وربك يحلها. راحوا للبر معهم قهوتهم شايهم تقهوى وعين خير، ولده يلعب بالتراب ويطامر ومبسوط الولد، والأبو ضايق خاطره مرة، زعلان ومتكدر، يناظر ولده يقول نهاية الشهر أنا ممكن أنسجن، من اللي بيهتم بولدي، من اللي بيقوم بزوجتي، ومن هالكلام. انتهت المدة اللي موعد الكشف فيها. ركب السيارة، ولده ركب، ولده طالع من الشباك وجالس يعني مبسوط في الطريق، والأبو يمشي في التراب ومسرع شوي. وهم يمشون الولد صارخ يبا يصوت لأبوه، شوف. قال له وش بك؟ جاء الولد دخل، قال شفت الطير اللي يطير فوق؟ قال لا. قال شوف كبير غريب. الأبو شاف له والله فعلا غريب. قال ولده قفل الشباك وخلك داخل السيارة، أبى أسرع شوي. والله يلحقه يدخل بالنفود شوي من ألين هذا الطير وقع في الأرض. يوم انه وقف كذا قريب منه، التفت ورا في الجيب إلا في كرتون، أخذ هذا الكرتون وقرب من الطير وسكر عليه. الطير بدأ يتحرك يحاول يهج منا. الرجال ثبته، أخذ الطير داخل الكرتون وحطه ورا في السيارة ومشى، ما يدري وشو نوع الطير، ما يدري وشو. مشى، وصلوا للديرة، نزل ولده، قعد له وقت بسيط، دق على واحدة من ربعه. هذا واحد من ربعه راعي الطيور وله في الطيور وإلى آخره. دق عليه قال اني انا معي طير ودي انك تشوفه وتقول لي وشو. قال له تمام تعال عندي. راح لما للبيت او الاستراحة، نزل الطير من الكرتون. الرجال يناظر، طير عيونه، قال هذا صقر. قال اي والله صقر، مو بي صقر، مو بسيط. قال بالله عليك. قال لك خلني اشوف هو لحد مربوط عليه رقم ولا عليه علامة تدل انه لحد. جلس يقلب راعي الصقور يناظر، قال لا والله مو بلحد، واضح انه حلالا زلالا عليك وانت صدته. قال طيب يسوى؟ قال اي والله يسوى واجد. قال بكرة أبنادي ربعي على العشاء وبعرض عليهم الصقر، ولكن إذا جو وجلسنا نسولف عن السعر أبيك تكون ساكت، ما تعلق ولا تقول بعت ولا تقول غالي ولا تسكت. قال أبشر. يوم جاء بكرة قال بس أبيك تجي مرسم وكاشخ. قال أبد، أبشر والله. ويرسم من بكرة ويكشخ ويروح لاستراحة الرجال ورا الصقر محطوط مرزوز، يعني بشكل كذا ملفت. يوم قضى متعشين ويقول ربعه
ها كم تبون بهذا، كم تشوفون بهذا؟ الأول قال والله إنه ما شاء الله نظره زين، أنا أقول فيه 20. خوينا طير عيون، 20,000 شلون؟ قال لا يستاهل أكثر. ويجي الثاني 30، 35، 40، 45. خوينا بدأ يتنافض مبسوط، يقول له بالإشارة يعني أشر له إنه خلاص. قال لا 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 لا. قال يجيب أكثر، يجيب أكثر يا رجال. شوي 50، 60، 65. يوم وصل 70، واحد قال يلا 70,000 وأنا جاهز وصامل. خوينا انبسط، هذا قيمة الدينة. قال لا يسوى أكثر. ورا الرجال راعي الصقور رفيق خوينا مصوره ومرسله للي يعرفهم يحبون الصقور. وفي نفس الوقت اللي يتساومون عليه جاه اتصال، السلام عليكم. وعليكم السلام، كم وصل الصقر؟ قال انه وصل 70,000. شوي وهم يتكلمون طلع بدأ يتكلمه، طولت شوي المكالمة، رجع قال يا جماعة اللي بالتليفون سامه ب200,000 ريال، في أحد له نظر؟ قال وشو 200,000؟ الله يبارك له. لا والله ما لنا نظر. ويلتفت على راعي الصقر اللي صايده، قال بعت؟ قال اي بعت وزيادة تم. قال له مبروك والله يبارك لكم إن شاء الله. والرجال باعك. قال لكن الرجال اللي شرى ما هو في المملكة، في إحدى دول الخليج، ويبغاك توصله له بكرة، أنت توصله. قال أبدا أبشر، بس أبشر والله بالسعد، أروح لوين ما كان. قال خلاص أعطني رقم حسابك، والرجال بيحول لك المبلغ اليوم إن شاء الله، بيوصلك المبلغ على شرط أنه بكرة توصل له الصقر. قال تم. جاء خوينا راعي الصقور قال أنا برتب لك وضبطه لك بحيث أنك إن شاء الله إذا رحت له بكرة وراه يواجه الصقر وشكله مرتب. قال له أبد تم. ومن أول ما أصبح ويقوم ويزين موتره ويغير زيته ويرتب أموره ويروح ياخذ الصقر من الرجال ويمسك الخط. عاد إحدى دول الخليج، ما ندري أي دولة، لكن قال إنه طريقه بعيد. ألين وصل للرجال وعطاه الصقر ورجع بحسابه 200,000 ريال. يا سبحان الله. ويروح على طول ويسدد دينه ويقضي حوائجه ويزين أموره. فيا سبحان الله، شوفوا بأيام قليلة وين كان وين صار. فالرزق بيد رب العالمين، الواحد ما يدري وين رزقه. شوفوا هذا الله ساقه للبر واخذ ولده معه علشان ولده يشوف هالطير ويقضي حاجة أبوه. يا سبحان الله. فكل واحد منا لازم انه يتوكل على الله حق التوكل. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، ونشوفكم على خير في مناسبات أخرى. نستودعكم الله.